ابو حمزة، ما تخلصنا من هذا الكلب؟ سوي لنا چاره، تذبه وين ما تودي ودي. ليش اذبه؟ مو خطيه، شنو هو مأذينا قابل؟ عوفي عوفي. شلون ما مأذينا ابو حمزه؟ ساعة القيه بالغرفه، ساعة القيه بالمطبخ، تقوم شوفه زارب بنص البيت. تذبه لو اروح لاهلي؟ ايه، هسه راح اروح اذبه. يلا بقو حبيبي، bye bye، يلا راح اشتاق لك، bye bye. ام حمزة ما تريدك، مو بيدي. ها، ارتاحيتي؟ ذبيته. وين ذبيته؟ چا هذا شنو؟ يمي يما، تعال ذبه، تعال ذبه ابو حمزة. هاي بعد شو تسوي؟ ام حمزة ما تريدك، هذا نصيبك. روح يلا، مو تجي بعد ترجع للبيت، يلا يلا روح. ها، وهسه ذبيته على السريع، على الدول ذبيته. يا دولي هذا الذابه بيك، هذا شنو ابوي؟ تعال هذا ذبك مكان، هذا اشوفك شلون ترجع بعد. يلا بقو هاي بالصحراء، هذا شوف شو رجعك، اذا رجعت اصمت ابوك بعد. يلا يلا ولي. الو، ها ام حمزة، قلت الكلب رجع للبيت؟ ها ابو حمزة الكلب، ايه هذا الكلب بالبيت. ابو حمزة، ما تخلصنا من هذا الكلب؟ سوي لنا چاره، تذبه وين ما تودي ودي. ليش اذبه؟ مو خطيه، شنو هو مأذينا قابل؟ عوفي عوفي. شلون ما مأذينا ابو حمزة؟ ساعة القيه بالغرفه، ساعة القيه بالمطبخ، تقوم شوفه زارب بنص البيت. تذبه لو اروح لاهلي؟ ايه، هسه راح اروح اذبه. يلا بقو حبيبي، bye bye، يلا راح اشتاق لك، bye bye. ام حمزة ما تريدك، مو بيدي.